صباح الخير لمتابعين صفحة الصيد البحري في لبنان. مثل ما شايفين البراد فاضي لأنه حطيناهم هون لنصورهم هيك نهار تاريخي أكتر ما بنستاهل. غوص حر. الله يرزق الجميع. النهار الثاني على التوالي أخذنا التيتا وبناتها. هيدي التيتا هودي بناتها. الله يرزق الجميع. مرحبا لليوم الثالث على التوالي، الله رزقنا. كتر خير الله. الابو سنات وعريانة كبيرة. كانت عم تاكل. الله يرزق الجميع. مرحبا كمان اليوم رزقنا الله أكتر ما بنستاهل. بلشنا بحبة خنزير من العيار الثقيل، ورجعنا أخذنا هول أبو سنات. كتر خير الله أكتر ما بنستاهل، شي دزينة. الله يرزق الجميع. كتر خير الله. اليوم قبل العاصفة نزلنا عملنا غطسة حلوة، أخذنا هول أبو سنات بساعتين تقريبا، بس طلع البحر وعكر وطلع الهوا. كتر خير الله، الله يرزق الجميع.